بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أزور سيدي ومولاي أبي جعفر محمد بن علي التقي الجواد، أصالة عن نفسي ونيابة عن والدي ووالد والدي وعن المؤمنين والمؤمنات ومن قلدنا الدعاء والزيارة قربة طاعة إلى الله تعالى. السلام عليك يا أبا جعفر محمد بن علي البر التقي الامام الوفي. السلام عليك أيها الرضي الزكي. السلام عليك يا ولي الله. السلام عليك يا نجي الله. السلام عليك يا سفير الله. السلام عليك يا سر الله. السلام عليك يا ضياء الله. السلام عليك يا سناء الله. السلام عليك يا كلمة الله. السلام عليك يا رحمة الله. السلام عليك أيها النور الساطع. السلام عليك أيها البدر الطالع. السلام عليك أيها الطيب من الطيبين. السلام عليك أيها الطاهر من المطهرين. السلام عليك أيها الآية العظمى. السلام عليك أيها الحجة الكبرى. السلام عليك أيها المطهر من الزلات. السلام عليك أيها المنزه عن المعضلات. السلام عليك أيها العلي من النقص الأوصاف. السلام عليك أيها الرضي عند الأشراف. السلام عليك يا عمود الدين. أشهد أنك ولي الله وحجته في أرضه، وأنك جنب الله وخيرة الله ومستودع علم الله وعلم الأنبياء وركن الإيمان وترجمان القرآن. وأشهد أن من اتبعك على الحق والهدى، وأن من أنكرك ونصب لك العداوة على الضلال والردى أبرأ إلى الله وإليك منهم في الدنيا والآخرة. والسلام عليك ما بقيت وبقي الليل والنهار. ثم صل عليه بهذا الكلام: اللهم صل على محمد وآل بيته، وصل على محمد بن علي التقي البر الوفي والمهذب النقي، هادي الأمة ووارث الأمة وخازن الرحمة وينبوع الحكمة وقائد البركة وعديل القرآن في الطاعة وواحد الأوصياء في الإخلاص والعبادة، وحجتك العليا ومثلك الأعلى وكلمتك الحسنى، الداعي إليك والدال عليك، الذي نصبته علما لعبادك ومترجما لكتابك وصاعدا بأمرك وناصرا لدينك وحجة على خلقك ونورا تخرق به الظلم وقدوة تدرك بها الهداية وشفيعا تنال به الجنة. اللهم وكما أخذ في خشوعي لك حظه واستوفى من خشيتك نصيبه، فصل عليه أضعاف ما صليت على ولي ارتضيت طاعته وقبلت خدمته، وبلغه منا تحية وسلاما، وآتنا في موالاته من لدنك فضلا وإحسانا ومغفرة ورضوانا، إنك ذو المن القديم.
والصفح الجميل برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.